المتتبعين ديالنا غادي نعطيكم واحد الوصفه خاصه بالسيلان ديال الانف والكحه السعال، يعني مفيده للدراري الصغار وحتى للكبار، وهي زوينه مزيانه بزاف، وحتى الدراري الصغار يقدر يتناولوها لان ما فيهاش شي حاجه اللي صعيبه بزاف وحلوه حلوه. اول حاجه كنحتاجو هنايا الخروب مطحون، هو كما كتشوفوا هذا هو الخروب عندي مطحون. غندير واحد 3 د المعالق ديال الخروب مطحون هنايا، هما 3 د المعالق صغارين ديال الخروب مطحون، وكنزيدو عليها واحد المعلقه ديال سكينجبير اللي متوفر عنده سكينجبير الخضر. غادي ندير سكينجبير الخضر، انا ما غاديش ندير سكينجبير الخضر، غادي ندير يعني سكينجبير اللي نستعملوه في المرميطه في الكوزينه ديالنا ديما، هو اللي غادي نديرو. غادي ندير معلقه ديال سكينجبير يكون مطحون على اليد وصافي. المهم سكينجبير يكون الجوده تكون مزيانه. ندير واحد المعلقه صغيره ديال سكينجبير. عندك تهرس لي القريعه تاع حافظ بشويه. لا ما تخافيش، القريعات هما حتى راه عزازين عليا وماشي هما زعما والله عادي لا عزازين. 3 د المعالق ديال الخروب مطحون وملعقه ديال السكينجبير. نحاول ما امكن نخلطهم شويه باش يتخلطوا هذوك المكونات. خلطوا النواشف مع بعضياتهم. غادي نخلطوا نديروا عادي هذاك الشيء ببساطه، ماشي نزوقوا في اللغه ولا شي حاجه. كنديروا داك الشيء المتتبعين ديالنا، الوصفات اللي كنديروهم حنا للدار وكنلقاو عندهم وكنكونوا عندهم بهم مزيانين حنا وليداتنا، والحمد لله. يعني حنا هذا الشيء وكناخذوا بعين الاعتبار الناس اللي كيقولوا الدكاتره اللي كنسمعوا عليهم. انا ما بقاتش حافظ في القرايه، بقات في العقل. هذا الخليط كنخلطوا بالعسل. ما كتشوفوا انا عندي العسل هنايا، انا استعملت عندي انواع ديال العسل. غادي ندير العسل ديال الزعتر والعرعر كما كتشوفوا. هي هذه دابا راه بارده شويه العسل، كتهود بصعوبه. ولاني مع سكينجبير سخون، يعني دغيا غادي يجري لي هذاك العسل. وبالاخص هذاك الناتورال، هذا الطبيعي، هذاك الاخضر دغيا كيجريها. شوفوا هنايا داير حافظ واحد، ها هي واحد سكينجبير مطحون. شوفوا كي رجعات طحنتو درت فيه العسل. درت فيه العسل حتى هذيك راه كانت هكا ديك العسل قاصحه. انا كنشربها، ولكن بالنسبه للدراري الصغار صعيبه عليهم شويه لان سكينجبير حار. انا كنشربوها هكا بالليل، هو حار وزايدون كيطلع شويه الطونسيون. كيدير ماشي كيدير الحراره ديال الجسم، كيسخن الجسم بزاف. انا كنشربو عادي وكنلقى عنده ديال الكحه، وكنديرو سنين هذه انا كنت كنستعملو هذا السكينجبير. فيه منافع بزاف، ماشي غير الكحه وصافي، فيه منافع اخرين بالنسبه للرجال، يعني فيه منافع. وغادي نخلط ونشوف على حساب واش غادي هذا ايوا. ها انتم تسحب لكم حافظ ساهل. شوفوا سطح العمل كيزينوا. ها انت ها انتم سطح العمل. حافظ كدير لي كتشرب الخروب كتحتاج العسل بزاف. نحاول ما امكن نزيد العسل. عطيني شي معلقه اخرى ابتسام الا كاينه. واخا مزيان هذا الخليط ديالي غادي نخلطو بالعسل مزيان. كما كتشوفوا دابا العسل راه بارده شويه، بارد الحال. عندنا في الكوزينه كنحطها لتحت،
يعني بردات العسل واخا ما جمده. الا كانت العسل بحال العسل ديال الخروب، المتتبعين مازال غادي نشارك معكم العسل ديال الخروب ونقول لكم علاش ما حيدناش العسل ديال الخروب. عندي واحد الكميه قليله غادي نقول لكم علاش، مازال غادي نشاركوا معكم في واحد الفيديو قادم. وما العسل ديال الخروب وديال السيدر دابا راه جمدات، راه ولات بحال يعني كتولي صافي حجره، خصك ضروري تسخنها. المهم غادي نخلطوا. انا خلطت هذا الخليط هكا راني عجنته مزيان. هذا الخليط هذا عجنته مزيان كما كتشوفوا، هو راه معجون. وغادي ناخذ من الليل قبل ما نمشي ننعس، غادي ناخذ واحد المعلقه، واحد القياس ديال واحد المعلقه كما كتشوفوا، واحد القياس ديال المعلقه قبل ما نمشي ننعس بحال هكا، ونعطي منه للدراري. هو مفيد مزيان، كيبان زوين حفيد وحلو، لان العسل كيهرس هذيك المروريه ديال السكنجبير. كما معروف ان السكنجبير مفيد بزاف للسعال، هو مفيد جدا جدا للسعال. حنا درنا الخروب ودرنا سكنجبير ودرنا العسل باش نحليو هذاك السكنجبير، لان السكنجبير هو اللي فيه الفوائد ديال الاخر. ونتمنى تكون عجبتكم الوصفه وديروها لكم ولوليداتكم وتلقاو عندهم، والله يجيب الشفاء للجميع. امين يا ربي. وكما تشوفوا المرض راه كثر بزاف دابا، علاش كنديروا لكم وصفات في الدار وباش تستافدوا منها ان شاء الله. وصفات اللي هي زوينه وغادي تفيدكم وتفيد وليداتكم، وان شاء الله تقبلوا علينا وتجربوا الوصفات، لان هادشي اللي كنعطيوكم راه ما غاديش يضركم، بالعكس راه غادي يفيدكم بزاف. وشكرا للسي حفيظ على الوصفه العجيبه ديال السعال. ودابا ما بقى لينا السيلان ديال العنب، يعني راه السعال السيلان. ملي الليل بنادم ياخذ معلقه ويعطي لولادو، وهي رائعه يا سلام. يعني كناكل الخروب بوحدو مع العسل كما كتشوفوا راه عندي موجوده، وكناكل السكنجبير بوحدو هو مع العسل. ولكن هذه الوصفه هذه جات لي رائعه زوينه، يقدروا ياكلوها حتى الدراري الصغار. وهادشي اللي كان، الله يشافي الجميع. وهادشي نقدر نقول لكم. امين يا ربي. شوفوا الوصفه حنا كنديروا المجهودات ديالنا، ندير لكم الوصفه القادمه ان شاء الله. والصراحه عجبني الكادو ديال خويا يوسف ام، نتمنى تدخلوا عنده تشجعوه. يوسف ام ديما داير لي المفاجات، لا يخطي عليا خويا العزيز. وكما شفتوا هنايا عندي واحد الماكينه غادي تسولوني ان شاء الله، راني وجدتها باش نشارك معكم. واحد جوغ دانون في المنزل ان شاء الله، اللي كيكون طبيعي بدون مواد محافظه. هاد الماكينه اللي زوينه وكانت جاتني كادو اوفيسا، يعني شي حاجه اللي توب ان شاء الله. الا عجبكم ندير معكم هذا الدانون هذا الطبيعي، كتبوا لي في الكومنتيرات ان شاء الله وغادي نشاركه معكم. ودابا ما بقى لينا الا نقول لكم شوفوا سطح العمل ديال حفيظ، كيزين سطح العمل يا لاله وعادي يصور. المهم راني فرحانه بزاف بالكويزينه، تسعت لي الصراحه. ايوا شكرا للمتتبعين ديالي اللي كيتابعونا. ودابا ما بقى لينا الا ما ساليت الفيديو الفوق المتتبعين. انا هبطت عند حفيظ وهي طيح لي واحد الفكره بعض الناس كيسولوني على الشريحه، كي كديروا طحنوا الشريحه. هي في الحقيقه ماشي هاد الشريحه الرطبه اللي كنطحنوها، ماشي هاد الشريحه ها هي اللي كنطحنوها، لا هاد الشريحه هادي كتجي خاصه من الصحراء. كتكون واحد الشريحه اللي هي مدوره صغيره مدوره وكتكون يابسه حجره، هي اللي كتقدر تطحن. اما الشريحه بالحراره، حيت الحراره راه الصحراء معروفه بالحراره، كتكون ديك الكرموسه يابسه وهي مجموعه ماشي مفتوحه ولا. وهذا الشيء اللي كاين، هي هذه الشريحه المطحونه. انا الصراحه هبطت عند حفيظ، غير هبطت عنده، هبط ناخذ شي حويجات خاصيني وانا نتفكر مولات الشريحه اللي سولاتني. ايوا هالمنتوجات تبارك الله، الكوموند مزيان غادي مزيان لكولي ديال الناس. حفيظ راه غير كيجيبوا الكخاس كيوجد فاش يدير السلعه للناس. ايوا الكميه ديال اللوز مشات، راه واحد السيمانه ان شاء الله غادي نمشيو باش نجيبوا اللوز عاود اللي باقي عندنا تما في العروبيه، غادي نجيبوا ديك اللوز. القرقع حتى هي مشات كميه كبيره منه تبارك الله. الزيت تقول تقريبا ما بقاتش حفيظ ياك باقي. باقي واحد شويه، باقي شي كميه باقي ياك.
ايوا المهم هادشي اللي كاين. الناس الصراحه توحشوا المحل وكيقولوا لي لنا جوله في المحل. هو هذا المحل العسيله كما شفتوا. الطلب الحمد لله الطلب موجود في هاد الايامات مع كورونا. الناس الصراحه كتبغي تداوي راسها. ايوا المهم المتتبعين ديالنا هو هذا. نتمنى الوصفه ديال حفيظ اليوم تكون عجباتكم، والصراحه غير ديروها راه وصفات ولا اروع الصراحه. ما كنعطيوكم غير المفيد والمهم للصحه ديالكم. ايوا هو هذا. نتمنىكم تقبلوا عليا. نسيت كاع المواد التنظيف ما هزيت لكمش راسي الفوق. بقينا متلاهيين غير مع العسل ونسينا نهزو راسنا واحد المره الفوق. ولا السي حفيظ؟ ها هو السي حفيظ. السلام عليكم المتتبعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير هانيه؟ واخا قلت لكم نقول لكم التحيه في الوصفه. الوصفه ما نعرفوا قلناها في الوصفه ولا ما قلناهاش عاد في الاول، والله ما عرفت. لا كنا بدينا داك المقطع جانا الفيديو طويل ودرناه فيديو بوحدو. ايوا المهم يسمحوا لنا المهم باحسن الاحوال، ونتمنى تعجبكم الوصفه. راه هي مفيده بالنسبه للخروب المطحون ومع سكين جبير مع العسل. درت فيها العسل ويعني بلا من الاختيار هذاك العسل ديال اللي بغا. كلشي العسل الحمد لله كله منافع كما كان العسل منافع. ما نقولكمش انا دير هذا ولا دير هذا، هو شويه العسل يعني كاين كل حاجه كتنفع لواحد الحاجه. كاين ديال البرد، كاين ديال الرواح، كاين ديال الحساسيه. وانت حافظ غادي تبراغي بهاد الريحه اللي عندك هنا ديال العشوب. والله الا واحد العشوب. انا صراحه المتتبعين راه كانت عندي واحد الحساسيه انا مفرطه. كانت عندي بشحال هذه الحساسيه، واحد الحساسيه مفرطه. كنت كنستعمل شهريا 3 الانواع ديال الدواء. كان عندي 2 باستيات، وحده كنشربها يوميا، وحده كنشربها على الاقل واحد 3 ايام ولا حتى 5 ايام في الاول في الشهر. واحد كان عندي واحد الرابوس كنت كنستعملو على حساب هنا النيف ديالي. دابا ما نكذبش عليكم، منين بديت هذا الشيء في هذا الشيء بالمواد الطبيعيه والعسل وهذه الحمد لله بعد الباستيه هذيك ديال يوميا استغنيت عليها. كدير 90 درهم للشهر، كنت كانت عندي شي 250 درهم شهريا. هذيك استغنيت عليها بصفه نهائيه. ابتسام غادي نقول لكم عندي الباكيه مازال الاخيره اللي شربتها مازال عندي في الدار، شريتها ما بغاش يشربها. حتى هذاك الرابط اللي هنايا استغنيت عليه. شنو بقى لي مره كنتزير كيتبدل الجو مثلا، ملي كيتبدل من الصيف للخريف ولا شي حاجه كتزير عليا انا بزاف. عندي الحساسيه، عندي حساسيه مفرطه. راه مده كنقول لكم 12 عام ولا 13 عام كنت مازال ما مزوجش. كنت كنستعمل الدواء ديال الحساسيه، كنت خدام هذاك الساعه في الفريغو. ودابا الحمد لله 2 حوايج استغنيت عليهم ان شاء الله العقبه الثالث. وانا غادي نجاوب التليفون وابتسام غادي تكمل معاكم. ايوا المهم المتتبعين ديالنا خليو حفيظ يهضر في التليفون ونودعوكم اليوم ان شاء الله. وهو الزيتون، ها انتم الزيتون باقي خضر شويه. المتتبعين جايين عنا. كيوري لهم حفيظ الطريق. المهم هو هذا الشيء اللي كاين، واللي بغى شي حاجه مرحبا والف مرحبا. الزعتر تبارك الله اللي جاب هاد المره حفيظ، شوفوا تبارك الله خضار كيشهي. زعما الخزامه اللي حتى هي راه فيها واحد الفوائد كثيره. شديتيني على غفله حفيظ ياك. ايوا انتما تشوفوا المتتبعين حفيظ كيتعدى عليا. هبط له اتاي شدينا رسلو الكركاع. ولكن معليش المعاونه. ايوا الناس راه الكليان ديالنا طلبوا لنا ابتسام الكركاع وما عندناش الكركاع مقشر، ووعدتهم بان غادي نرسل لهم بيدي. قالت لي البارح واحد السيده قالت لي واش غادي تهرب؟ قلت لها هو غادي نوجدوا لها. وراني هرسنا واحد الكيلو في الصباح صيفطنا لواحد السيده عطينا لها الوالده ديالها. ودابا راه كنصاوبوا هذه، ضروري نعاونك كنصاوبوا هذه. دابا ما كاينش، كاين المهرس ناقص، ما كاينش الجوده. كان عندي انا المهرس كان فيه الجوده، كنت مهرسو على يديا، كنت عطيته لواحد السيد في الجبل هرسو ليا. ولكن دابا ما متوفرش عندنا المهرس. ايوا الناس درنا معاهم الكلمه، خصنا ضروري نوجدوا لهم هذاك الشيء اللي بغاو نهرسوا لهم هذاك الشيء. ابتسام كتهرس. ايوا ضروري ابتسام. واش غادي ديري دابا؟ المعاونه ضروري كما كتشوفوا. الكركعه هو بلدي، ماشي الكركعه الرومي. هذا البركعه وراه صعيب التهرس ديالو ابتسام، راه ماشي بحال الرومي تغيب الموس. كنقول لكم فين ما حطيتوني تبارك الله كنجيب راسي. اي والله يعطيك الصحه.
والله يعطيك الصحة. تبارك الله. ها انتم تشوفوا تزيد حافظ تقرب هذا، تشوفوا المتتبعين شوف كي كيمشي التهرس ديالو هكا تبقى الحبه هي هذا قليل اللي كيتهرس ليها. كحل شويه بلدي حيت بلدي، ولكن فيه الماكله زوينه الصراحه. ها انت خصك غير تضربها وعاد غنعاود لهذا الشيء نقشروه. اي والله يعطيك الصحة اختك ابتسام، مش غادي نقول لك. ايوا هذا هكا يكونوا الازواج والا فلا يتعاونوا على الزمان. الله يخلينا ديما مع بعض. وانا ديما عاونتني في العشيه، راني مريض شويه هذا النهار، عاونتني ابتسام شويه هنا في المحل. منين هودنا مع نص النهار. ماشي مشكل. المهم المتتبعين ديالنا حنا غير بغينا نشاركوا معكم الطريقه كيفاش غنهرس هذا. زيد حافظ باش الطريقه باش تهرسوا القرقاع باش تبقى هكا. ها نتوما تشوف كتشد القرقاعه كتضربها منها غير بشويه باش كتبقى شاده راسها. ها شتي حيت الا نعستيها غادي كنديرها غير تقسم على 4. ها نتوما كنديرها غير هكا. فيه شويه ثمن ولكن معليش المتتبعين ديالنا يستاهلوا. ها انت شتي يا المتتبعين ديالنا وهذا قبلوا علينا على هذا الفيديو، وبسلام عليكم. الفيديو الجاي ان شاء الله.